الله الله يا ربي الله الله ومن قلبي علقت وضح كده مني الها صلى الفجر ولف في مصر وحواليها الله الله على الأزهر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين، عدد من دخلوا في رحمتك بسببه يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ففي ختام سورة الأنعام نقرأ قول الله تعالى: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وفي نفس ختام سورة آل عمران أيضا نقرأ قول الله تعالى إلى جوار ما قرأ: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم يردهم بما كانوا يفعلون. نرى نحن الآن تمزق الأمة وتشرذم وحدتها بصورة مؤسفة مخزية، يعني إساءة بالغة. والله سبحانه نزه ساحة إمام الأنبياء وسيد المرسلين عن مثل هذه المسالك الشاذة المخالفة للفطرة وللدين وللتقويم الحقيقي. دينا قيما يعني مستقيم واضح جلي، لا غموض فيه ولا ري ولا ارتياب. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا دي جمع شيعة، تمزق وتشرذم وعداوات وإزهاق للأرواح. وقد ورد في القرآن العظيم قول الله تعالى: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. كان من الأحباب الذين لا يمحو الله بصماتهم في خدمة الدعوة الإسلامية وفي نشر لوائها ورايتها بالحكمة والموعظة الحسنة، كما جاءت من الله سبحانه وتعالى عن رسوله على يد رسوله صلى الله عليه وسلم، ردة طرية قويمة مستقيمة خالدة بعيدة عن كل ريب أو سوء. هذه الصور كان من أعلام ناشريها الإمام العظيم والحبيب الكريم في الله تعالى الشيخ صلاح أبو اسماعيل، وبصماته لا تنمحي، بصماته في خدمة الدعوة في إبراز صورتها السمحاء والقويمة. إن صلاتي حول مثل قوله تعالى: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي الصفقة كاملة لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. هذه الإشارات وهذه اللمحات التي تفيض وحدة وحبا ووئاما وسلاما على البشرية والإنسانية جمعاء من آدمها إلى قيامتها. هذه الصور البصمات لم تنمحي من القلوب الآثار التي خلفها أعلام الدعوة الإسلامية، وكان في طليعتهم من الأعلام التي عاصرناها كان فضيلة الأخ الحبيب في الله والشيخ الكريم الشيخ صلاح أبو اسماعيل رحمة الله عليه. ومن رحمة الله وفضله على ورثة الكتاب وورثة اللواء والراية أن
أن بصمات الخير لا تنمحي أبدا إن شاء الله تعالى. وقد شاءت إرادة الله سبحانه وتعالى أن تكون إحدى هذه البصمات لفضيلة الشيخ مع ابنه الشيخ حازم صلاح أبو إسماعيل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيه وأن يمده بمدد من عنده، وأن لا يخيب رجاءنا في كريم عفوه وإحسانه لتكثير هذا الصنف من الأعلام الذين حازوا شرف اللقاء وشرف الدعوة وحملوا لواءها ميسرة مهذبة كما نزلت بلا شوائب وبلا منحرفات ومزايدات ومناقصات، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ومعنى حنيفا يعني موحدا. فإذا كان الدين دين التوحيد ودين الراية الواحدة والكلمة الواحدة والمنهج الواحد، فعلامة يكون القتال والدماء وإزهاق الأرواح والتعدي، مع أن الآية الشريفة يقول الله تعالى فيها: من قتل نفسا بغير نفس، يعني ظلما عدلا أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ضد البشرية كلها وضد الإنسانية كلها. خلف الشيخ صلاح أبو إسماعيل لنا الشيخ حازم صلاح أبو إسماعيل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في جهاده وفي خدمته للدعوة والإنسانية وللمعاني الغالية للمواريث الطاهرة الزكية. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يبارك فيه وأن يبارك في الذرية الصالحة والشجرة الصالحة، وأن يحقق الأمل في تكثيف الحجج الناصعة والمعاني الخالدة حتى لا يختفي أو لا تضيق الساحة بالمواريث الطاهرة. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي نبض فؤادي ودقات قلبي كلها صفقة واحدة لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقد سررت كثيرا رغم أني لم أقابل الأخ الشيخ حازم صلاح أبو إسماعيل من سنوات، لم ألتقي به، لكن مكانته محفوظة في القلب. هو كتلة من تربية خاصة بوالده معلمنا وحبيبنا الإمام الشيخ صلاح أبو إسماعيل. فنعتبر الشيخ حازم تحية وهدية من الله سبحانه وتعالى تحمل اسم الأب الصافي الروح المخلص لدينه إن شاء الله تعالى، الذي كان ولم يزل بصمات خدمته للإسلام وللدعوة ثابتة في ملء القلوب والعيون. والشيخ حازم صلاح أبو إسماعيل قبس من نور هذا الأب. كان المرعي الأول من هداية والده وتوفيقه إن شاء الله تعالى. أسأل الله أن يكتب له التوفيق وأن يذيق الأمة روح الوحدة والمحبة والوئام والولاء للدين وللإنسانية وللقافلة البشرية جمعاء على يد الشيخ حازم صلاح أبو إسماعيل، وأن يوفق أهل الفضل لمؤازرته وللنفع به. ونحن نستأنس بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ترى الناس معادن كمعادن الذهب والفضة، فمن الذهب ذهب ومن الفضة فضة. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن ينفع الأمة بوفائه وولائه وإخلاصه وصدق تربية الوالد فيه وبصمات الأصالة والفضل في الشيخ حازم من والده رحمة الله عليه، وأن يكون امتدادا لنور أبيه وامتدادا لتربية إمام الأنبياء وسيد المرسلين صلى الله عليه وسلم من الأوفياء لدينهم. سمعنا أن الإسلام رحمة، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. حتى الهرة والكلب وكل الحيوانات
كل الكائنات نالت نصيبا من الرحمة، وديننا يشمل الزوايا كلها. مما استفدناه من أعلامنا ومعلمينا وإخواننا الكبار، طيب الله ثراهم جميعا، ما كان من شمولية الإسلام وسعة دائرة الرحمة التي ساقها الله للبشرية والإنسانية على يد إمام الأنبياء وسيد المرسلين. نتذكر من قول بعض الحكماء والدعاء عن شمولية الدين: الدين زهد واحتساب، وهو سعي واكتساب. الدين إعداد الصوارم والمسومة العراب. الدين أس حضارة شماء عالية القباب. الدين أجنحة محلقة على متن السحاب. الدين جيش يجعل الأوطان أمنع من عقاب. الدين كل الدين تحرير الحمى من الاغتصاب. نجد الشمولية للدين مع الآية الشريفة في ختام سورة الأنعام: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي الصفقة كاملة لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين وأنا أول المسلمين. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يرفع سياط الغدر والخسة ودناءة النفوس وانحراف المعدن عن خير أمة أخرجت للناس، وأن يبرئ ساحتنا، لا سيما والآية الشريفة في ختام سورة الأنعام أيضا يقول الله تعالى فيها: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. وكانوا شيعا، إن الذين فرقوا دينهم مزقوه وأبدوه، لست من شيعا. وشيعا دي إيه؟ جمع، لفظ جمع إيه؟ مفرده إيه؟ شيعة. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، جمع شيعة. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن ينقي الإنسانية وأن يصونها من الخرافات والجهالات والضلالات وإراقة الدماء والعصبية الحمقاء، وهو كل شر وسوء يشين ويسود الوجه أمام الأعداء الإنسانية وأعداء البشرية والإسلام. أسأل الله الكريم أن يرد الأمة لدينها ردا جميلا، وأن يحفظها من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، أن يحفظها من شرهم وآثامهم، وأن يبارك جهاد المواجهين لهذه المصائب والكوارث الجديدة على الساحة. أسأل الله الكريم أن يحفظنا من فتنهم وكوارثهم ومصائبهم، وأن يرد الأمة لدينها ردا جميلا خالصا صافيا سائغا بعيدا عن الشبهات وعن الكوارث والمصائب وأوجه الخلاف التعيسة الشاردة عن الحق والدين. إن ربي سميع مجيب، والله الموفق والمستعان، وهو حسبنا ونعم الوكيل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.